السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي المغاربة، جينا اليوم سوق الأحد ديال مدينة فاس بالتاريخ 2023. اليوم اخوتي 17 في الشهر. جينا عند الاخ ديالنا، تبان معنا ماشي مشكل، الاخ ديالنا المحترم، تحية للرجال. هذا بائع في السوق ديال، تاجر في السوق الاحد ديال مدينة فاس. الاخ ديالنا هذا الماركة ديالو شنو سميتو؟ 6 12 2022. السمية ديالو؟ كاسيلا. كاسيلا. اكسا. اكسا، الماكينة 110، bonne occasion. الثمن ديال البيع ديالو اخر عطاوها. عطاوها. خوتي، هذه بحال تتشبه الكاسيلا. شنو قلتي لي سميتها اخي؟ اكسا. اكسا. ويجي يصور، انا ما قال. 126 الف ريال. والله الا بياسه بالنسبة للناس اللي تيقلبوا، الناس اللي تيعيطوا لي في التليفون وتيبقاو عليا: خويا ناصر الطالياني، بغينا شي مويتير على قد الحال. ها انتم شو، سوق الاحد فاس راه فيه المويترات. انا جبت لكم دابا اليوم هذا المويتير هذا الا ما تباعش. خلينا الرقم الهاتف ديالك. 06 06 42 42 22 22 55 55 29. هذا الرقم الهاتف ديالك. خوتي، اللي بغى شي حويجه، خلينا ندوروا شي دويره في السوق ونشوفوا عاوتاني. تحية كبيرة خوتي. حتى الدراري قديم في السوق. كي جاك اليوم السوق؟ خاوي عامر؟ شوية السوق مع الصيام مع كيوقع شوية المغامر. يولي كيجي نصيحة من عندك. كيجيش بواحد، كيجيب اربعة خمسة مع التجارة ولا مدة. واش اللي كيجي يشري؟ كيجي عندك الحق. الناس. لا الوا. وهذا راه ماشي تجارة. قالوا واحد سيادنا الوالا: ما تشريش مع ثلاثة وما تبيعش اربعه. اربعة راه طايحين فيهم اخويا فضل. خويا شوف، الرزق بيد الله. انت باين راجل طيب. رمضان سعيد اخوتي، تصوموا بالصحة والسلامه، والله يعطيكم اللي فيها الخير. وتحية للدراري ولاد فاس، تحية كبيرة اخوتي. اي حاجة تبغيوها سوق الاحد مرحبا. كي بان لك اليوم سوق الاحد؟ كي بان لك؟ السوق اخويا. صدعوا لك راسك الناس، ولكن بيني وبينك انت واش بيع شراي ولا كاسب؟ ديالي كاسب. كاسب، شهادة ملكية في سميتك؟ كلشي. تحية كبيره. يعني غير الظروف اللي شنو هو بغيت علاش اجي قرب حدا الموتور عافاك، الله يعطيك الستر. شنو هما الظروف اللي جعلوك باش تبيع؟ الطوموبيل بالعربيه، تعرف ندير واحد الطوموبيل. حقك. الله وقال لي شي صريف. من حقك اخويا، ربي غيعاونك في هذه ليلة العواشر ان شاء الله. هادي عادي. دابا حنايا تنسولوا هاد الاسئله، ولكن السؤال الاخير اللي بغيت نسولك: كي جاك الموتور في الطريق؟ الموتور انا كناكل عليه هذه تقريبا الخبزة خاي ديالي هذه عام و6 شهور. خدمة الناس. حنا جينا، ما تقولوا ما جينا. كذا ما كاين. صلاة على النبي. فهمتي؟ موتور نقية، مصبر الروايد، الطريق كذا، ياك الحبيب؟ ما تخسرش. انتم اخي شنو قلتي لي السمية ديالو عافاك؟ اكسا هاي. اقصى. هاي. هذه الاقصى خوتي. هاي. اقصى، الشركات الاقصى ها هي. دابا تحية بغيت كبيرة. نبيعها، قلت لك دفعت العربون في شي طوموبيل في واحد الاوني بالعربيه. شي عيب. وجاب الله التيسير، مازال ما سفاليناش مع ربي غيجيب لك اللي في رزقك. مولانا. هذا راجل طيب، ديروا معاه التجاره، الله يعطيكم الرضا. عطيوه. رغبنا. عطيوه. حيدنا 6000 ولينا. شحال بقات بيناتكم؟ شحال؟ دابا انا قطعت اخر ثمن 126. لا زيد حيدكم شي حاجة قليله، على وجهي على وجهي، الله يعطيك الصحة. المهم اخويا الله يجيب لك الرزيق، سلعه مزيانه. تحية كبيرة خوتي. اخ ديالنا المحترم، بخير؟ لاباس عليك؟ شي شوية. هاد الماركة هادي شنو سميتها هادي؟ هذا البيكر، البيكر ماشي الكروس، هذه البيكر normal. بلاكه صغيره. شحال الثمن ديالها اخويا؟ 1,010,000 ريال. ها الموديل ديال اخويا 23. هذه جديده، تتبان لي البياسه نقية. بالنسبة لواحد الاخ ديالنا عيط ليا من النواحي ديال اسفي، ها البيكر ها هي، دبرت لك فيها، ها هي تنصورك مع الاخ ديالنا المحترم. ماشي مشكل، تبان معايا دنيانيا، الله يعطيك السر. تبان معايا في الصفحة جديدة جديدة هي. واش هي déjà مستعملة ولا ما عمرها استعملت؟ استعملها واحد الان سيمانه هكا مثلا. خوتي البيكر، العشاق ديالها، بلاكه صغيره، ماكينة 110 quatrième، ياك اخويا؟ بلا ما نصوروا البلاكه، بياسه قسما بالله الا جديدة. خوتي العزاز، انتم تتشوفوا البيكر، والله العالي قسما بالله الا مازال قرطه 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 قرطه، البياسه قرطه قرطه. انا تنشوف بعينيا ولا تنشوف كل شيء، وها انت حتى الجمهور ديالنا راه تيشوف، البياسه مازال قرطه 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 قرطه، جديدة جديده، ضربه سيمانه. ويتقاد معكم في الثمن اخوتي العشاق د البيكر. بالنسبة لواحد الاخ ديالنا تيعيط لي من النواحي ديال اسفي، ها هي ديال اخويا البيكر. الرقم ديال الهاتف ديالك اخويا غنخل اسمح، واخ عندك، اسمح لي، واخا 06 69 74 34 91. تحية للناس ديال فاس. اللي يخطيك اخويا، بصحتك وراحتك اخويا. اللي بغى هاد بياسه راه بياسه مباركة مسعوده اخوتي. السلام عليكم. الناس العشاق ديال الدوكير والهايغلوند. والكوبر. تحية كبيرة. هذه سلعه تتبان لي جديدة مازال بالميكا ديالها. اللي بغى شي حويجه في مدينة فاس مرحبا بكم. هذا راه سوق كبير معروف اخوتي هنا في فاس. مرحبا بكم جميع الجالية المغربية، جميع المواطنين المغاربة اللي بغى يجي لفاس مرحبا. هذه الدوكير جديدة اخوتي، هذيك اخوتي الكوبر، لا سمحوا لي، لا الكوبر اخوتي والله لا، هذه راه 2024 هذه اخوتي الكوبر. تحية كبيرة. وهذه اللي تتشبه الهايغلوند، سمحوا لي هذه جديدة، لا سمحوا لي اخوتي، سمحوا لي عفوا، هذه راها ماشي الهايغلوند، هذه راها النوفو اللي خرجت 2024. الموطار شحال داير اخويا في الثمن؟ هادو جدادين اخويا، هادشي جديد. تحية كبيرة. تبان معنا ماشي مشكل. كي بقيت اخويا شوية لاباس؟ شمن موديل فيها اخويا هذه؟ هذه اخويا 24. 2024. والثمن ديالها اللي نواصل دابا؟ 10000. ثمن زويون. اذا مطيح على المحلات نتايا. لا، انا عندي المحل. تبارك الله عليك، الله يسخر. اذا داير ثمن زويون. انا اللي بعت لك هنا بال garantie بكلشي. لا بالنسبة ماشي ال garantie، تبارك الله راه بياسه، راه هي عاطيه ال garantie فيها، هي راه جديدة la maison، هي مسبع على الثمن. شي يشري موتور جديد في السوق. بصح. فهمتي؟ عادي، راه السوق الاحد ديال فاس راه تيتواجدوا فيه ال bon occasion حتى جديد عادي. بنادم عنده المحل تيهز السلعة ديالو يجيبها للسوق عادي. المهم اخويا المحل فين جا عافاك؟ عندنا المحل في النار. في النارجيس. تبارك الله. ممكن تخلي لنا الرقم الهاتف ديالك للجمهور؟ في الزيت، مرحبا. الله يجازيك بخير. ممكن تقول الرقم؟ شوف مباشرة، ربما شي client تيتواجد تتصل بك مباشرة. شحال الرقم الهاتف ديالك؟ 06 06 98 98 92 92 66. 66. هذا الرقم ديال الاخ ديالنا سماك الله. فؤاد. السي فؤاد، هذا بياع شراي الاخ ديالنا فؤاد. اللي بغى شي حويجه يجي لعنده. هذه الكوبر. هذه النوفو التالية. هذه. التالية. اعطينا خويا الثمن ديالها شحال؟ هذه الثمن ديالها 10000 درهم. الصلاة على النبي، اللهم بارك وزيد في ذلك. هذه الكوبر 2024 النوفو التالية، double embrayage. double embrayage، ماكينة كبيره. 110، غزاله مباركة مسعوده. في الماكينة. تبارك الله، 140. 40 وبلاكه صغيره. تبارك الله وصلاة وبلاكه صغيره. تحية. خلاص هذه الاسطورة هذه المعروفة المغربية الدوكر، الثمن ديال اخويا شحال؟ هذه 8000 درهم. 8000 درهم اللي ما بغاش يشري الموتور. تحية كبيرة اخوتي المغاربه. هذه الدوكر، هادشي راه تيبيع جديد هذا الاخ ديالنا، وراه خلى الرقم الهاتف ديالنا الاخ ديالنا. شنو قلت لي سميتك؟ فؤاد. السي فؤاد الاصل الطيب، الله يجازيكم بخير. اللي بغاة راه تيتواجد في النارجيس ياك، يتصل به على الرقم اللي خلاه الشاشه. مترات عنده جداد جديد جديد. الكوبر، الدوكير، لا اله الا الله محمد رسول الله. ما جا ان شاء الله غنجيو عندك حتى المحل ان شاء الله. تحية كبيرة خويا، الله يخطيكم. السلام عليكم. احنا تنشوفوا اليوم السوق الاحد ديال مدينة فاس راه خاوي شي شوية وجينا معطلين. هو normalement السوق الاحد مع رمضان مع بزاف د الحوايج راه تيكون plein غير مع الصيام. المهم خليكم معايا خوتي، واصلا هذا السوق هذا معروف تيجي بكري. المهم مع رمضان تخربق لهم ال programme، ماشي مشكل، خليكم معايا. العشاق ديال الصانيه عاوتاني جبتكم الصانيه عاوتاني في مدينة فاس. خويا الله يحفظك، الموديل ديالها والثمن عافاك؟ 2021 والتويمين ديالها حبيبي؟ 180. الرقم الهاتف ديالك تخليه لا بغى شي واحد يتصل بك؟ واخ. المهم اخويا الرقم الهاتف ديالي غنخليه انا، اللي بغاها الصحراوي خونا راه حنا نجيو لعندو. فين تيتواجد اخي الصحراوي؟ غير هنا في بن دبابة، بياع شراي قديم من القدماء تبارك الله عليه. اللي بغاها خوتي 180 الف ريال 2021، العشاق ديال الصانيه خوتي مرحبا بكم. اي حويجه تبغيوها في مدينة فاس مرحبا. سوق الاحد ديال بن دباب معروف بالجماليه ديالو تبارك الله، وتيعمر اكبر سوق كاين في المغرب بلا فخمة على الله، قولها عمر فمك بها. خوتي بالنسبة للناس اللي ما مشاركينش معنا في القناة يشاركوا وديروا لنا abonner وال partage، فضلا ليس امر. تحية كبيرة خوتي العشاق ديال الصانيه، انتم تشوفوا الصانيه غزاله مباركة مسعوده، 180 الف ريال. العشاق ديال الناس ديال فاس تحية كبيرة خوتي. هذا فيديو خفيف ظريف اخوتي، السوق راه خاوي. المهم اخوتي خليكم معايا ودعمونا الله يعطيكم الرضا والسر بال partage وال abonner، فضلا ليس امر. انتم تشوفوا السوق الحمد لله راه اليوم خاوي على حساب رمضان وعلى حساب بزاف الحوايج. المهم اخوتي شنقول لكم، الدعم واللي بغى اي حاجة في فاس مرحبا، راه اكبر سوق كاين في المغرب. السلام عليكم.